أمس تكلمنا عن السيناريو الدرامي اللي عاشه نهائي كأس أفريقيا بين منتخب المغرب ومنتخب السنغال. مباراة متوترة، جدل تحكيمي، انسحاب، عودة، ضربة جزاء ضائعة، وهدف في الوقت القاتل، يعني دراما مكتملة الأركان. ورغم انتهاء المباراة من يومين، لكن أخبارها متصدر المشهد حول العالم، والسبب أمور زيادة جالسة بتتكشف عن المباراة، ومنها واقعة المنشفة. خلينا نشوف. يعني حقيقة مشهد سوريالي، يعني بديل حارس مرمى سنغال يعني ماسك من شفة زميله ومتشبت فيها كأنه روحه متعلقة فيها، وجامعين الكرة المغاربة جالسين بيحاولوا يسحبوها منه بكل الطرق. الدنيا كانت مطر شديد، ومعروف انه حراس المرمى يعني بيخلوا جنبهم في ظروف زي هذه منشفة ينشفوا فيها يعني قفازاتهم عشان تفضل يعني تمسك الكرة كويس. بس اللي فعليا اللي صار سوريالي وغير مفهوم. وطبعا لاحظوا انه في هذا كله يعني حارس المرمى اصلا واقف وهو بيتجهز وبيستنى يعني انه ايش، انه ضربة الجزاء، هو عنده في امامه شيء مصيري خلاص في نهاية المباراة يعني. فليه بياخدوها منه كده؟ وليه هو متمسك ذاك الثاني فيها كده؟ ما ادري. وترى مو بس جامعي الكرات اللي شاركوا في معركة المنشفة، لا، في فيديو للاعب المغربي إسماعيل صباري وهو واقف في وجه بديل الحارس السنغالي وبيحاول هو كمان يمنع ويعطي المنشفة للحارس. حتى أشرف حكيمي مصور فيديو وهو بيشيل منشفة من وراء المرمى وبيرميها وراء شاشات الإعلانات، وفي لاعب سنغالي بيجري بيجيبها وبيرجعها مكانها. بس هذه للتوضيح كان غير المنشفة الأولانية، بس المناشف في هذه المباراة كانت أساسية يعني. الفيديوهات نزلت طبعا واشتغلت التحليلات، ناس بتدافع عن السنغال وبتقول انه اللي بيعملوه لاعبي وجامعي كرة المغرب مو مقبول، وانهم بيحاولوا انهم يضروا حارس السنغال ويمنعوه انه ينشف قفازاته على امل يعني انه ما يمسك الكورة كويس ويسجلوا اهداف. بس بعض مشجعي المغرب فسروا اللي صار تفسير ثاني تماما، وقالوا أنه لاعبي المغرب كانوا خايفين من تعويضة سحرية عاملها منتخب السنغال في المنشفة بتمنع منتخب المغرب من تسجيل الأهداف، وعلشان كده كانوا بيحاولوا يبعدوها عن المرمى. وأصحاب هذه الرواية قالوا أنه ترى نفس الشيء صار في مباراة المغرب ونيجيريا في نصف النهائي، ووقتها لاعبي المغرب رموا المناشف من وراء مرماهم، وانتهت المباراة بفوز المغرب بركلات الترجيح. طبعا يعني التفسير عجيب، والحديث عن تعويضات سحرية في مباراة نهائي كروي يعني غريب، لكن في نفس الوقت مو غريب، لأنه عموما في أفريقيا بيكثر الكلام عن الشعوذة والسحر الأسود في كرة القدم، يعني موضوع موجود يعني أنه الحديث عنه يعني. على العموم بعد انتهاء المباراة وفوز السنغال باللقب، بديل الحارس السنغالي احتفل بالفوز بطريقته الخاصة ولمح لمعركة المنشفة، ونشر ستوري صورة له مع ميدالية البطولة والمنشفة وعلق عليها: ها هي الميدالية والمنشفة.
للآن ما شفنا تعليقات رسمية على موضوع المنشفة، لكن انتشر فيديو للاعب المغربي إسماعيل صباري قيل أنه لزيارة عملها بعد النهائي لفندق إقامة المنتخب السنغالي عشان يعتذر للحارس عن اللي صار وقت المباراة، وبالتحديد دوره في معركة المنشفة. أنا ماني متخيلة أنه أنا جالسة يعني في معركة على منشفة مع مناشف. عايزة فلبين. طيب في ناس كتير حيت صباري على موقفه وقالوا انه الاعتذار يعني صفة جميلة والكلام هذا كله وامر جميل، وناس ثانية انتقدت وقالت ليه يعتذر وعلى ايش وليه يصغر نفسه. عموما وبعيدا عن قصة المنشفة، الاتحاد المغربي لكرة القدم أعلن أنه تقدم بشكوى رسمية للجنة الانضباط في الاتحاد الإفريقي والدولي لكرة القدم بسبب انسحاب لاعبي السنغال من الملعب بعد احتساب ركلة الجزاء. وما صاحب الانسحاب هذا من أحداث أثرت على السير العادي للمباراة ومردود اللاعبين. وشكر الاتحاد المغربي في بيان جماهير في البيان نفسه يعني جماهير المغرب لبقائها وفية للمنتخب طوال البطولة.